الو، بونسوار. الو، بونسوار. بونسوار مسيو، احنا خلصنا ال 1.1 المرة اللي فاتت. قبل ما هنبتدي النيفو هنعمل ريفيزيون على النيفو 1 اللي احنا طلعنا بيه من النيفو الاولاني. طلعنا بثلاث حاجات. اول حاجة بريزونتاسيون. لما بقول بريزونتيفو ان احنا هنرد على كل الاسئلة دي مرة واحدة، تمام؟ أقدم نفسك. تاني حاجة إن إحنا عرفنا إزاي نتكلم في البريزون والباسي كومبوزي والفيتور بروش. تالت حاجة إحنا عرفنا لي مو انتيروغاتيف، أدوات الاستفهام، إي كومون ريبوندر أو كيستيون، وإزاي نرد على الأسئلة. أنا هسأل كل واحد فيكم بريزونتيفو، هو من تلقاء نفسه هيرد على كل الأسئلة دي مرة واحدة. كل سؤال عندنا فيرب، هتستعمل الفيرب ده في الإجابة مع كل سؤال. اوكي، انا هقول لك بريزونتيفو يعني قدم نفسك، هتجاوب على انا الأسئلة. هريبوندر على اوكي vous allez répondre à ces questions. D'accord. Ça va. D'accord. Vas-y. Comment vous vous appelez? Ah, ok. Je m'appelle Fouad, Mohamed Fouad. Ok. Je parle arabe, anglais, allemand et français. Okay. J'ai 34 ans. J'ai 34 ans. Ah, mon autre, ah, ça, j'ai 34 ans. Ah, là, sorry. J'ai 34 ans. 34 ans, ou laquelle? 34 ans. Ah, finissons. J'ai 34 ans. Très bien. Continuez. J'habite à Gizeh. À Gizeh, en Égypte. En Égypte. En Égypte. En Égypte. Ben ça coûte à Oulbord. J'habite à Gizeh. 60e d'octobre. Sixième d'octobre. لا، يبقى نقول من الصغير للكبير، يعني 6 اكتوبر وبعدين الجيزه وبعدين القاهره. يبقى ابي جابيت. لو هنقول لو هنسمي 6 اكتوبر ضحيه، هنقول جابيت دون لا بوليو دو 6 اكتوبر اجيزي دون لا بوليو دون لا بوليو دو 6 اكتوبر. J'habite de la banlieue de la banlieue de dans la banlieue octobre, dans la banlieue du 6 octobre, 6 octobre à le 6 octobre à Gizeh, en Égypte. En Égypte. En Égypte. En Égypte. En Égypte. Vous êtes d'où? Je suis d'Égypte. D'Égypte. Je suis d'Égypte. D'accord. Mon nationalité égyptienne. Ma nationalité égyptienne, t'as même. Ou hanoul. Je suis. Ou hanoul. Je suis égyptien. Je suis égyptien. Égyptien. Bah ça y est, tu es féminin. Là, ma féminin, là, tu vas dire nationalité. Faut dire égyptienne. Ah, féminin. Féminin. Quelle est votre situation, Marita? Je suis singulière. Là, double English. Singulier, double English. Ok. Je suis célibataire. Célibataire. Ah, je suis célibataire. Célibataire. Je suis célibataire. Quelle est votre profession? Mon profession, je suis banquier. Je travaille dans une banque. Je travaille dans une banque. Qu'est-ce que vous aimez faire après le travail? Là, tu as dit, après le travail, j'aime jouer.
après le travail, j'aime jouer du tennis, du tennis. J'aime jouer au tennis. On a dit un verbe aimer, bigi ma. Ok, ok. On peut dire de là ou du, mais le plus on va dire au, parce qu'on ne se trompe pas. يعني هما الاثنين صح بس الاكثر تداولا نحن نقول او داكو جيم جوي دو تنس اوكي صحيحه بس اللي احسن منها جيم جوي او تنس داكو جيم جوي او تنس كي لاكتيف اكتيفي في فو لو ويكند اند جو في جوغينغ du jogging on a verbe faire big de là ou du ou de l'apostrophe ou des donc je fais du jogging monsieur Mustapha oui présentez-vous je m'appelle Mustapha Mohamed je parle arabe anglais et français d'accord. G. Verbe avoir G. Ok. 28 ans. 28 ans. Très bien. J'habite au Caire, en Égypte. Très bien. Je suis égyptienne. Là, avant de dire هنا. هنا, vous êtes d'où? Je suis... لو حتقول المدينة لو حتقول je suis المدينة حت okay, مادام في ما في دي ابوستروف يبقى لازم حترد يا اما بدي ابوستروف يا اما بدو او دو اوكي دو او دو او دي ابوستروف يا اما حتقول مثلا je suis de لو البلد او المدينة بيبتدي بكونسون حتقول مثلا ايه الكونسون مثلا موجودة je suis de مثلا de Paris مثلا اوكي لكن انت حتقول je suis du Caire او je suis d'Egypte je suis du Caire او d'Egypte d'accord très bien هنا je suis égyptien ده فيمينا égyptien masculin يبقى égyptien je suis égyptien je suis célibataire. Oui. Je suis ingénieur. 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 En ou tout le magel. En. Oh, computer science, je parle pas English. Ok, en informatique. Informatique. Très bien. Travailler. لا مش بنديها سكون في الاخر مش بنديها كسره انت بتقول travaille travail très bien j'aime اي حاجه بقى vous qu'est-ce que vous aimez faire يبقى تقول j'aime j'aime et Oli aïe haga j'aime faire du tennis faire هنا, vous aimez faire ok ah ok
يبقى جام فير دو تنس. جام فير دو تنس. بعد فير بيجي دو ودو لا ودو لا بوستروف. لو ويكند. اوكي. جو في. اوكي. اي حاجه برضه ما اعرفش. ما اي حاجه دي الهدف من السؤال هنا ان احنا نستعمل فيرب فير ونستعمل لي بريبوزي او لي زارتيكل اللي بيجوا وراه. اوكي. احنا بنحط اي ورا فير بنحط دي ودلا ودلا بوستروف ودي. مظبوط. ما على حسب بقى ايه اللي هيجي وراهم. طيب ما انت لازم تقول تختار حاجه. تختار حاجه. الفوكابولير مهم مش اي حاجه. لا لازم تعرف انت بتعمل ايه الويكند. اللي انت بتعمله اي حاجه انت بتعملها الويكند ممكن نترجمها. انا بقرا بس مش عارف ده بالفرنش ايه الفرق. ما احنا ممكن نترجمها. قول لي انت بتعمل ايه الويكند. ريدنج. اوكي يبقى لو ويكند جيم ليغ على طول. جيم مش ليغ. جيم مش جوفي. ما هو فيرب فير بنستعمله في الاكتيفيتي عشان نتكلم على كل حاجه. في حاجات ما ينفعش نستعملها فير زي القراءه مثلا. ما ينفعش اقول جيم فير دو لا ليكتور. بنستعمل فير احنا قلنا لي زاكتيفيتي سبورتيف لو تفتكر لا ليسون ولي زاكتيفيتي ارتستيك ميوزيكال اي ارتستيك دول بنستعملهم فير. لكن في حاجات تانية ما بنستعملش معاهم فير. حتى لو السؤال بفير بترد بفيرب تاني. يعني هتقول لي لو ويكند جام ليغ. اوكي جام ليغ بالظبط. ليغ يعني القرايه. اوكي جام ليغ فيرب ليغ. احنا خدنا فيرب ليغ اقرا. اوكي تري بيان. دول اخر سؤالين في الريفيزيون. سؤال هيبقى في الفيتور خش وسؤال في الباسي كومبوزي. اللي فات ده كله كان في البريزون عشان نبقى استعملنا ثلاث ازمنه. كيسكو فوز لي في سيتيتي. هتعمل ايه الصيف ده؟ vous êtes parti où dans vos dernières vacances. هو بارتي هنا معناها ترافل صح؟ يسافر مش كده؟ معناها يذهب. قلنا في السفر بنستعمل فيرب بارتير. هنا فيرب بارتير جاي في الباسي كومبوزي. اوكي يعني اين ذهبت في الاجازه الماضيه؟ ذهبت الصيف اللي فات. Vos dernières vacances. اوكي qu'est-ce que vous allez faire cet été. Cet été. هنقول سات تي ونبتدي نجاوب. زي امي سات تي. je vais aller à la plage. je vais aller à la plage. très bien. OK. qu'est-ce que vous allez. oui c'est juste. je vais aller à la plage. صح. je vais aller à la plage. très bien. comment on écrit aller. a deux l e z. e z. لا خطا عشان كده انا ده فوق. ده فيتور بروش. احنا الفيتور بروش قلنا بنعمل ايه؟ بنكتب فيرب فيرب علي بنعمل له كونجوجيزون تصريف علي. زائد ايوه جو في. ما هو جو في ده فيرب علي بالظبط. بعد كده الانفينيتيف. بعد كده الانفينيتيف. الانفينيتيف ما بيبقاش فيه زد. الانفينيتيف بيبقى فيه مش زد. سوري سوري. ار فوالا. vous pouvez répondre à la deuxième question. Vous êtes parti dans où dormiez vos vacances. Aïna, aïna. Ah, at où dans mes dernières vacances. Mais mes dernières vacances. Dans mes dernières vacances, fi à Gastina. Dans mes derniers, dans mes dernières vacances, donc, je suis. Ok, je suis. Je suis parti à Autriche. En Autriche. En Autriche. En Autriche. En Autriche. En Autriche. Autriche, c'est un pays okay. Féminin. Et nous, il finit avec E. Il finit avec E. Et nous, après E. Avec E. Ah.
comment on écrit parti? Zen était parti. Je suis parti. Parti. P A R T I E. Là. E ده لما يكون واحدة بتتكلم فيمينا. لما واحدة بنت آه اللي هي فيمينا يبقى ما فيش يبقى. Sans E. Sans E. Sans E. P A R T P A R T I بس. C'est tout. P A R T I. الاس ده عشان فو عشان ده جاي على فو كتير ها داكور الفو بتاخد هو انا عايز اسال سؤال مهم بس دلوقتي في الباسي كومبوزي اي حاجه اي فيرب هياخد بيكون فيه حركه او تحرك او ان انا زي مثلا الي فينير او حد بيتو او اللي هو بتاع مختي او اللي هو اعتقد نسي اللي هو يتولد او حاجه زي كده بيبقى معاه دايما هو الاتخ لكن لو حاجه اي حاجه ثانيه بيبقى ابوا معاه اعتقد صح لا احنا مش هنحفظها بانها حركه اوكي عندنا فيربات ثانيه فيها حركه بس مش معاها اتخ تمام فاحنا هنحفظهم مع ابوا طيب مع ابوا في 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 فيربات فيها حركه ممكن تلاقيها مع ابوا مفيش مشكله تمام احنا أصلاً حسيت إن القاعدة دي موجودة من أصلاً حسيت القاعدة دي موجودة في يعني في لغة تانية تعلمتها كان فيها نفس القاعدة دي فحسيتها قريبة من اللي هنا بالضبط أو تكرر هنا في الفرنسي لا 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 مش هنقارن الفرنسي بلغة تانية هنقول إن إحنا الباسي كومبوزي عندنا الفيرب برونومينو بلس زائد 15 فيرب بالعدد 15 فيرب بالعدد ومن ال 15 فيرب عندنا سبعة ينفع معهم أفواخ كمان تمام يعني ينفع افواق واتر على حسب ماشي. على حسب السي او دي اللي بيجي في لافراز وعلى حسب لو سونس معنى فيربين مع دوموري ومونتي في فيربين من السبعه اللي بيجوا دوبل اوكسيليير بيجوا على حسب المعنى افواق او اتر وقلنا في خمسه بيجوا على حسب السي او دي او ما فيش سي او دي في لافراز حياتك راجع بس اللسون دي من اول يونيتي 2 الكور لوحده مش كفايه يعني الحاجات اللي بناخدها ديغون لو كور يعني خلال الكورس دي مفروغ منها انك تحفظها وانك تذاكرها دي مفروغ منها تمام بس مش كفايه كاتبين الكلام ده في الكتاب dans les pages suivantes vous allez apprendre comment pratiquer le français après la classe بيقول لنا في الصفحات التاليه vous allez apprendre هنتعلم Comment pratiquer le français زي نمارس الفرنساوي بعد الكلاس. Lisez les pages puis avant le prochain cours faites une recherche. قبل الكور اللي جاي faites une recherche. نعمل بحث. Okay? Sur internet ou regardez une chaîne francophone de télévision. نعمل بحث على internet او نتفرج على قناة فرنساوية. قناة فرانكوفون يعني. كان نطق بالفرنسي. Au prochain cours يعني في الحصة الجاية présentez votre recherche نقدم البحث بتاعنا ou vos observations والملاحظات بتاعتك. يبقى احنا عندنا الكور مش هيبقى كفاية ابتداء من المستوى ده مش هيبقى كفاية لازم بعد كل كور بناخد التام بتاع الكور الموضوع ونعمل عليه بحث في الانترنت. هنا مدينا طرق ازاي نعمل بحث في الانترنت في كل المجالات تمام مكتوب هنا بروجي سورتي فيرتوال اوكي سورتي يعني زي خروجه كده بس فيرتوال يعني على الانترنت فواياجي افيك انترنت نسافر بانترنت بروغرامي فوتر موتور دو ريشيرش باغ اكزومبل جوجل بنقول على جوجل بنسميه موتور دو ريشيرش المفروض جوجل بنرجعه فرنسي بنروح سيت اب بنرجعه فرنسي ونغير الريجيون كمان المنطقه عشان يجيب لي دي ريزولتا فرنسي عشان بارامتر انا عامله فرنسي اهو بارامتر لا سيت اب لا بارامتر افونسي اهي هنا لونج نختار فرنسي اي حاجه نلاقي فيها فرنسي وحاجات تانية نحط فرنسي داكور هنلاقي بلد هنحط فرنسي بدل ما هنلاقي ايجيبت هنخليها فرنس عشان ما يجيبلكش حاجات
مصرية او مصرية بالفرنساوي او مترجمة بالفرنساوي. لا هنجيب حاجات بتاعت فرنسا، يبقى on va programmer le moteur de recherche pour recherche des sites francophones عشان يجيب لنا كل الريزولتات فرنكوفون. بعد كده بيقول لنا vous pouvez chercher à partir de d'un pays ou d'une région. D'accord. بالظبط هو بيقول لنا اللي انا كنت بقوله ان انا احط البي والريجيون. داكور ممكن نبتدي نعمل بقى نعمل ريشيرش على كل الحاجات دي، نعمل ريشيرش على دي بي، على دي فيل، على دي موزي، على دي مونيمون. مونيمون اللي هو المعالم. على دي زيكريفان كتاب، على دي موزيسيان، دي بيرسوناليتي هيستوريك شخصيات تاريخيه. artiste d'aujourd'hui, يعني, d'un personnage, Tintin, Astérix, Soakaza, d'une marque, مثلاً, Peugeot, Renault, etc. Biolena, observez le site ci-contre. C'est un site. Biolena, observez. Que représente le site, ce site, le site d'Abimassalé, mais on a souligné les mots que vous comprenez, sur quel mot cliquez-vous pour connaître. On a un site, un mot, on a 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 un mot, عشان اعرف المعلومات دي. يعني بيقول لنا يعني ان احنا نبتدي ندخل على دي سيت ونطلع الحاجات دي. هنا مدينا دي سيت انترنت، مكتوب هنا فواسي لا فرانس، ده عشان نتعرف على فرنسا، كل معلومات عن فرنسا. على مكتوب هنا دي انفورماسيون سور ليستوار اي لا جيوغرافي دو لا فرانس، معلومات عن تاريخ وجغرافية فرنسا. بيقول لنا voyage région française، المناطق الفرنسية، Paris، Marseille. Marseille احنا قلنا la deuxième plus grande ville de France. عندنا Montréal. وبعد كده عندنا les musées. كل حاجة عندها السيت بتاعها. انت هتعمله copier coller. تمام؟ copier coller يعني copy paste. تمام. وهتدخل جوه السيت. عندنا هنا لا شانسون غني، عندنا السينما، وعندنا السبيكتاكل. اوكي كل دول سو دي سيت استعملوهم عشان نعمل براتيك للفرنسي. عندنا برضو غير لي سيت دول، عندنا بيقول لنا ريغاردي لا تيليفزيون ايكوتي لا راديو، هنتفرج تلفزيون ونسمع راديو. عندكم تي في 5، تي في 5 يعني ممكن تتفرجوا عليها. غير تي في 5 عندنا لا راديو. لا راديو هنا مكتوب vous pouvez aussi écouter، ممكن ايضا تستمعوا الى RFI France، راديو فرانس انترناسيونال. على فكره لو كتبناه في جوجل هيطلع لنا السيت بتاعه، فيها جزء تعليمي جوه السيت هنلاقوه. هتلاقوا مثلا دي تيست دو فرونسي، هتلاقوا دي كور دو فرونسي، وهكذا. السيت الراديو دي مهمه جدا. لا بريس الصحافه. كونت اون كوني لانجلي الاسبانيول البرتغالي الايطاليان او الرومان لير ان فرونسي ني با تري ديفيسيل. لو احنا بنعرف واحده من اللغات دي، وطبعا انتوا تقريبا كلكم تعرفوا انجلش، ف n'est pas difficile de lire le français. مش صعب انك تقرا فرنسي. Beaucoup de mots se ressemblent. في كلمات كثيره مشتركه. Se ressemblent يعني يتشابهوا. بيقول لنا faites l'expérience، اعملوا التجربه دي. Lisez des journaux et des magazines. كل الجرايد والمجلات دي موجوده sur internet. Okay. Vous pouvez trouver la presse française sur internet. ممكن تلاقي الصحافه الفرنسيه على انترنت. كاتب هنا alors pas d'excuse. Pas d'excuse يعني ما عندكمش حجه انكم ما تعملوش براتيك للفرنسي. وحاطط لنا دي سيت بتاعت لو موند، تعرفوا تسمعوا عنه.
قلنا لو موند، قلنا المشهور فرنسي كده في مصر، لو فيغارو، ليكسبريس، باري ماتش. باري ماتش مجله مشهوره جدا، اخبار ال اون فادير لي زاكتور لي سبورتيف لي سيليبريتي، كل المشاهير وفيها حاجات مهمه. عندنا ويست فرانس، كل الحاجات دي السيت بتاعها هنا ممكن تدخلوا عليه. فكل الحاجات دي تخليك تعمل براتيك للفرنسي، والكور ابتداء من هنا من يونيتي 2 مش كفايه لوحده. سي كلير؟ واضح؟ وي سي كلير.